عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونتمنى ان شاء الله تشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم. ومرحبا بكم مره اخرى في قناتكم هدى كويزين. الصراحه قبل ما نبدا هذا الفيديو بغيت نشكركم كلكم على التشجيع والدعم، وخا يلاه حطيت 2 فيديوهات، شكرا بزاف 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 من كل قلبي. بصراحه حمستوني وعطيتوني واحد التشجيع اللي ما كنتش نظن يكون. وشكرا على كل واحد خلى لي تعليق او لا اي حاجه تنشكركم تنشكركم كلكم بزاف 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 بزاف. وان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم كيف ما قلت لكم اول مره غندير شهيوات اللي غيكونوا ساهلين بزاف ورخاص اللي قد الجيب، كما خلاوها جدودنا الاولين، الجود من الموجود اللي عندنا في الدار ونديروا لوليداتنا شي حاجه اللي تكون بنينه وسهله اللي غاديين ياكلوها، اللي تيتمناو ياكلوها على برا بواحد الثمن اللي تيكون شويه طالع، نديروها لهم حناش ما نديروهاش في الدار اللي ساهله وعلى قد جبنا وتنعرفوا وليداتنا اشنو تياكلوا. وفي نفس الوقت اللي خدامه المراه مسكينه اللي خدامه يحسن عوانات بغيت تدي معاها الماكله الخدمه تكون عندها سهله، والوليدات هما المدرسه، حيت انا هادي تنديرها لولادي المدرسه ملي كان تيتغداو في المدرسه. قبل ما نبدا هاد الوصفه نقول لكم المقادير ديالها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو على بركه الله في المقادير ديالنا. اولا غنديروا لي بات سهله، او المكون الاساسي ديالها هو لي بات، يعني ديروا اي بات بغيتو اللي موجوده عندكم. البيشاميل، الحليب، عندي انا نسيطره الحليب، الزبده، الفورس معلقه اللي غادي ندير، الفرomاج هادو ديال لا بيشاميل. عندنا شويه ديال الدجاج، شحال ما كان المقدار، شحال ما كان اللي عندكم ديروه، لا ما عندكمش دجاج عاودوا بالطون بالكفته، اي حاجه اللي موجوده عندكم. الا ما كانتش بلاش، المهم شي حاجه. غنديروا البصله معاه، البصله محكوكه وحده كبيره، الثومه، البزار، الملحه، القامه ديال الدجاج الا كانت موجوده، ما كانت موجوده بلاش، الزعتر الا كان عندكم، المنسمات بحال الزعتر، الحبق، الريحان، هادو يكونوا احسن من العطريه ديال الدجاج. ونبداو على بركه الله. تنتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوا في القناه وديروا جيم وتبارطاجيو الوصفه ان شاء الله، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. بسم الله. غنبداو السلق ديال لي فات، كنا تخون مع شويه الملحه، غنخليوها تسلق مده ديال 10 دقائق، متبقاش هادا شي شويه في راسها. في نفس الوقت المقله درنا فيها شويه الزيت وشويه الزبده، اللي بغى يدير الزبده بوحدها يكون احسن. انا خلطت ما بيناتهم، غندير معها البصله شحر، ثومه، مع شويه الملحه، شويه البزار، نخليوها حتى تهبط البصله. ملي هبطت البصله شي شويه نزيدو عليها الدجاج. الدجاج حنا عارفين السدر دغيا تيطيب، ما تياخذش وقت بزاف، نخليوه حتى ينشف من الماء وتشرب هاد البصله والثومه. عاد غنزيدو عليها شويه الزعتر وشويه ديال لاطريه الدجاج. ماذا تنقولها، الا عندكم الحبق او المنسمات يكون احسن، الحباق، الزعتره، الريحان يكون احسن. نشف الدجاج من الماء، ها هو كما تشوف، ها هو بديت نشف. غنزيدو شويه الزعتر نحكوه هكا ما بين يدينا، ونزيدو القامه ديال الدجاج. متخيلوش الريحه اللي طالعه ديال الزعتر شحال نسمتها روعه. للغاية نتكلم العربية بجيد. خليو الدجاج حتى يتحمر على راحته. اوبا مارسupilami.
بالونسوا بالونسوا لاصوص بيشاميل غندير معلقه. من بعد ما طيبتي الدجاج هاك المخرج اون بيرسون كيصحح لك شباك. تلفتيني. غندير لاصوص بيشاميل. نورمالمون كلشي تنديرو الزبده هي الاولى باش نديرو الفورس. انا غندير الفورس هو الاول حتى يتحمر واحد شويه ياخذ واحد النكهه، عاد غنزيد الزبده. يعني كيف ما قاعده معلقه ديال الزبده بمعلقه ديال الفورس. هذه قاعده جوج معالق جوج معالق. نخليوه غير يتحمر شي شويه وعاد نزيدو على الزبده باش الفورس يشرب هذيك الزبده ونزيدو الحليب في نفس المقله اللي درنا فيها الدجاج باش تبقى ديك الطيبه ديال الدجاج حتى هو ياخذ النكهه ديالو. ملي تيولي لنا الفورس بحال واحد لابوماد نزيدو الحليب بشويه بشويه. لاصوص بيشاميل غنديرو نفس التتبيله اللي درنا في الدجاج، البزار شويه الملحه الخامه ديال الدجاج نزيدو الزعتر معاها. غير حاجه وحده لاصوص الا شويه اختارت معكم زيدوا عليها الماء ديال لي بات اللي سلقتو فيها لي بات. وما تنساوش غتخليو لا بيشاميل تكون غالبه على لي بات، غير ما تخليوهاش خاطره بزاف، ما تخطروهاش بزاف بزاف بزاف. كيسكي طالي تخليوها جاريه خليوها خاطره. بلاتي تعقد معنا شي شويه هكا تبدا تعقد نزيدو الفرomاج لان هاد الوصفه تبغي الفرماج بزاف، خصوصا الا كان البارميزون تيكون احسن افضل. انا عندي غير الموتزاريلا، اي فرماج عندكم ديروه اي فرماج. بغيتو تزيدو شويه الكوزه تحكوها شي شويه ولكن تطفيو على البيشاميل باش ما تعطيش هذيك المروره. القوام ديالو مزيان بدا تيختار. في هذا الوقت غادي نزيد عليه الدجاج. باش الدجاج ياخذ طيبه ديال البيشاميل الا اختارت معكم مازال تنقولها زيدوا عليها شويه من الماء اللي سلقتو فيه لي بات. من بعد ما شلنا القوام ديالها هكا تبارك الله خاطره غنزيدو لي بات. دائما اهم حاجه في هذه الوصفه هي ان تكون لاصوص بيشاميل غالبه على لي بات. خليوها تشرب على راحتها. هاهي ملي طابت لي بات ديالنا بلاصوص بيشاميل شوفوا هكا. ندير فوق منها شويه ديال الفرomاج اصلا حيت سخون يعني غادي يذوب. هذه المسامه اللي عندي اختياريه اللي بغا يديرها، اللي عزيز عليه يقدر معدنوس يديرو، اللي ما عزيزش عليه ما يديروش. عندكم هنا اختيار. انا هنا اكتفيت بهكا، يا اما الا بغيتو تكملوا تدخلوها الفران في هذه الحاله تاخذوا المول ديال الفران ديروا فيه لي بات ديروا فرomاج فوق منه ودخلوها تكراتينا. ما بغيتوش هكا تجي احسن، هكا تجيب هكا مع لاصوص تاكلي لاصوص تكون نقيه بلاصوص. اما في الفران شي تجي ناشفه.
اما هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم. تنتمنى يا ربي يعجبكم وتعجب الكبير والصغير، وسهل حتى على الجبنه، يعني حتى على الجبنه، خاصه في هذه الازمه اللي هاد كورونا، الله يبعد علينا وعليكم ان شاء الله، والله يشافي كل مريض. تنتمنى يا ربي الى عجبكم ما تنساوش بدعم بواحد لايك، وتبارطاجيو لا فيديو مع احبابكم وصحابكم، وتشاركوا في القناه ديالي، والى الملتقى ان شاء الله.